الكلبة دي. شاية الكلبة دي بتعمل ايه؟ تمارين الصباح ده ولا بتعمل ايه بالظبط؟ ما شاء الله. والتاني ده بيفحر مش عارف بيعمل ايه. سبحان الله. بص الكلب دخل جوه الحفر. يعني بيفحر ده بيتدفى اللي يعرف يقول لنا ولا بيعمل ايه بالظبط. بصوا الكلب بكمية الرملة بيعمل ايه. معرفش بيدور بقى على حاجة ولا في ايه بالظبط، ولا هو بيحفر حفرة لولاده ولا في حاجة تحت هنا ولا بيدور على ايه. خلينا معاه ادينا بنشوف. ومن شوية كانت الكلبة بقى اللي هي بتجري دي، ما كانش ده. بصوا بيعمل ايه. وعمال يطلع ويدخل ويفحر ومبهدلنا بصراحة، بس عادي بقى يا عم هنستناك. ابعد. انت بتعمل ايه يا صاحبي؟ بتعمل ايه بقى؟ هو بينظف عشان ما يدفنش نفسه. بصوا. لا بيفحر بغباوة، يعني في حاجة اكيد، يعني ده موضوع مش طبيعي. شكل كده ممكن يكون بيدور على فار او حاجة. بص دي هتخش بقى تبدل معاه. بص هو بيوسع كده، بيوسع عشان ما يردمش على نفسه هو جوه. كلب ذكي جدا سبحان الله. بص هو الرملة اللي اتكومت قدام الحفرة بينزلها شوية عشان لما ينزل هو الحفرة فالتراب اللي يطلعه ما يردمش عليه، ما يدفنوش. بصوا هو عارف هو بيعمل ايه، بس سبحان الله ما حد، احنا مش عارفين بقى. سبحان الله. اللي عارف يا جماعة يا ريت تقول لنا في الكومنتات الكلب ده بيعمل ايه. انا حاسس ان هي حفرة كده للاشبال الصغيرين دول اللي جنبه ده، عشان خاطر ايه؟ يتدفى فيها. ممكن ده تخمين، بس انا ما اعرفش هو بصراحة ليه. اهو سابها وطلعوا. طلع بقى تعمل حمام ويروق على حاله. وجاي ليه؟ تعالى يا صاحبي. تعالى. مش عايز يجي. يا بص عيلة ما شاء الله. بص الشبل الصغنن ده عسل.